نبي الله نوح عليه على نبينا الصلاة والسلام واتلو عليهم نبأ نوح واتلو الركري عليهم سان الرت نبي الله نوح أول الرسل إرجما دراتي أكيني مسلمته رجاسي فينا أكسد دوبا قرتي نبي الله آدم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنا لفق بوس يبا لفق دفتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عربامي خجو مسلمة جا إنغو ومن مسلمة خجو أرمني أهلا وسهلا جا ومرحبا ورخي نكمل تجا خاين good morning جا خام من آمن جا خاين تقاله تنادرو جا أو بقى فانا دادي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزية يت صدوم أركتو خي إسلام ما خنا وف صوابة صدوم خافان رموتي نركتو خافان أماراتي نركتو خافان إنجليزي نركتو خافان سومالي نركتو خافان قرتي عرباتي نجتو نركتو أما سيقول أهلا وسهلا نرتي سموني تك نركتو شاباتك أتاقني من جيرو سينجبو هاي إنجيرو أنت كنركتو خنار كتا في دي صوابة خنار كتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويتيتي صدومن كيفرت صدومن كانت مسيتين بكم قافك يا ما بويا غرتي ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه ويا سنغرتي فايدا قدوسي دخونو السلام عليكم انت ولي قورمتي صوابا جايبا سيتات تنا ولي قورا دوديم كنو صوابا دا سيتات انا منكم بيتا لكين فدو كاش فدا دنيان تلكي دنيان كاش آخران لكي سيقالي ابن قيم الجوزي لكنسي دنيان تن كاشي دنيان آخران لكي أما نمني لكين فدو آخران غافسان سي فايدة سيتاتي ويسلان صلاة متيدة ديجا خاكاش أولو صلاة إبادة برغا خطاي ميزاتنا ذكري واجفان دنيا تنرت أكا جايبات دلقاتو صلاة كيري دلقو برجو برسيسو تايمي ساقرتي وان انتانت ينفن يخون جزيه دوئيو نجي ويسلان التميدات دي جا جزيه دو بيدو باسنرك خانو وي من أين النقر نابلسو ميسلان وإسلام مالين قب ميسلان وإسلام مالين قب جاخان فاتلوان أبا إذن دوبا نبي الله نوح كيني مسلمته واتلو عليهم نبأ نوح ميغرتي أدو نبي الله نوح الركري إذ قال لقومه يا قومي يا أمة خيّة إن كان كبر عليكم مقامي يوغرتي أني دابدي داوا سنقرون تسنو الفات وتذكيري سيادة سنتم بآيات الله فعلى الله توكلت رب الرئير كده ويغندنا وانفيت النقودة فاجمعوا أمركم وشركاءكم سنما خيساني في واجو فامي ولك أبا ما خوتا أخيرا ما جيم فإن توليتم يودي الدنيق رجلتن فما سألتكم أن أمايس ننقافد من أجر إن أجري إلا على الله قال النخي يا رب الرّ صوابخ يا رب الرّين إقدا وأمرتنين يا جميع أنا أكون توتي من المسلمين كنو نمبر 1 إقدو كنو أسر رأيقل نبي الله نوح وأمرتنين يا جميع أنا أكون أني توتينا يا جميع من المسلمين مسلمة توتينا يا جميع الاستسلام لله أنا مسلم أنا رجل مسلم أنبياء ربي إسلام ما قرته توب دين دعاء دين يوك أبتي أتقرته حق أنسي فلاس دين أدب سبرسيسو دين ناموس سبرسيسو دين نمن زلمين سينجو دين نمن أجبر برين سينجو يو قرته أوفيسة دليدس يو نما بيرا دليدس أكما نمتشيسي أركود دلقي ما لا تبعي أجبر بارو ما نكنا جزي أبان دكانا قبي أتوستيتيسو إيسا جيرا شريعة سلاما غيسا كيسان إيسا جيران سينجي جزي قرته أوفيسة موتوما جزي خان چوكوته وسيف الراچيس وسيف الراتا نما قرته دلقا أفدو في قرته يلن بلوتيا انجلو جان أليس هذا ظلم توني ظلمي مو ظلمي متي عين الظلم ظلمي أجايبات خسارة أجايبات سيقال ترى تك موتوما مالك موتوما نياتي مالك ني موتوما ومان كبو سنجا نيو فتوى سيقول ديوات نيو تو قرته مالي موتوما قرته ومان كبو مالتو سنجا من الذي قال لك مالي موتوما مالك أمة الرابورة نبير نمني على سيقول تكون جيرو باقية
sanuu barna ach barbaarii bar mootummaa waliin daddee tujjaaree fa gutakka miliyoonara ta'e bara akalee hundee ja eessa jirti boo hay shari'aan islaamaa mootummaa ta'e maal ta'e waan namaa takka sittin kutiisin jetti tatanqaq eeggadhu qoree suuta gartee miilaa achi kaayi qoree sindirin lafatti tun cufti qoreedhaa suuta miila keechi kaayi kanallee fuudhii suuta bika qoreen hin jirre kaayi jiruun duniyaa akkasi abbaa naamusaan gamaa gamanaan haqii namaa akkasitti hin dabarre walaa haqa mootummaa walaa haqa ilma namaa haqa abbaa tokko wa'ati dhii haqqin haqqahu namayyuu haqa isaa kanniif aji barbaariin tahin akkasi nabiyullah nuh waan jee wa umirtu an akuna min almuslimin wa amma nabiyullah ibrahim وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل نبي الله إسماعيل في نبي الله إبراهيم قرتي كابا ويتجارا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم جان ربنا وجعلنا مسلمين أقرتي نبي الله عيسى دفع إلمان إبراهيم الرادو في أبا إلما ياقوب الرادو أبان ثاني أسلين نبي الله إبراهيم أينو مسلم اسكني ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين جاء رب سبحانه وتعالى نبي الله إبراهيم قالت يهودا من نصارى متي حنيفا مسلما وما كان من المشركين وكيف تعالى متبو ما متان نياتان سنجيبو إيجا نبي الله إبراهيم تيانا لا لدو أبو الأنبياء أبا أنبياء دلي بني إسرائيل أنبيان دلي قرتي عربا دين دوفته أكجروتي إلمان نبي الله إبراهيم عليه نبينا الصلاة والسلام إذن وجعلنا نقودي ربنا يا ربنا وجعلنا نقودي مسلمين لك إسماعيل في إبراهيم نبي الله إبراهيم في نبي الله إسماعيل جاء ومن ذريتنا أمة مسلمة لك هورتي تنير إلي أمة مسلمة لك يا الله مسلمة لك إيسا في الدرائق دوبا نبي الله إبراهيم تادا من دي نوزو أرثوذكس نو كاثوليك نو ويس بنتي نو ويس واقع فتا في ديغا كتابة غيسي وجرات أمتا أكسي دمك يا أبا دمك هذا من أكبر سياسة الخالق وهذا من أكبر سياسة الخالق سياسة خالق جبدو راي فتمسك به أبا سياسة ربي جبدو قال الله لدو أكبر سياسة قال لا كسيمتي نبي الله إبراهيم كراخين رجرا نبي الله نوح كراخين رجرا نبي الله إسماعيل كراخين رجرا نبي الله عيسى نبي الله موسى نبي الله يوسف شفتي كراخين رجرا بارتي تين رجرا أتاج بربر تو إناج بربرين قال بارتي خينيا خيسا جرا بارتي إسلاما خيسا دوما تيانغسو وان برانجر تو أباقي أفان غرتي ورا مقالا يوسي قلت أكس إذن إذ قال ويتجي قال له ربه ربي مال جي نبي الله إبراهيم أسلم يا إبراهيم أسلم أي استسلم لله ربي بيفكن قال أسلمت لرب العالمين أو خيا أو بوليس أسلام يو يتنمى هو أندران كافرة عنده أندران كافرة هو جاي بقباؤكم سيدنا نبي الله إبراهيم إنجي ربي نبا يو ربي تو كوي إسلام إنجي هيه يفكر نيجوا ربا إسلام ما دوان سيني يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة آمنوا تسلام ما ميلا لما كيس جرا والله يا تبيتي يا بيتي تنجب تبيت ميلي تو كو غربيرا جرا ميلي تو كو غرتي مسجد جرا ميلي تو كو كونسرتي في مالي في بلاغالان جرو ميلي تو كو غوسا كيس جرا ميلي تو كو مسجد جرا ميلي تو كو غندوما كيس جرا ميلي تو كو مسجد جرا سيغله ميلي تو كو غندريبا جرا ميلي تو كو مسجد جرا ميلا المياه ادخلوا في السلم كافة كمرة يا أيها الذين آمنوا ادخلوا سينا في السلم إسلام ما تنكافة قوتوا سينا هم فكيسنا أكنا نجاو ربي أما نافيت مو فكيسنا بيه هو ربي نوها غرغارمو يا هو ربي ورمي إلى لجوتي نغسين ربي نوها غد والله ينسين جيبو ليسو ميلا لجوتي ورسين ربي نوها غد
وميلا لچوتين كيسن جرو إسلام ماتنا توكو سلاو مسجد دابتا ميلي توكو غربدا جرا توكيچان كون بكمي دابتا لا غندا غوسا إسا جرا غندا غندوما إسا جرا غندا سياسة مخلوقا إسا جرا يقبليسو ميلا الميوانج ربي إذ قال له ربه ربي ساوي تجين نبي الله إبراهيم أسلم يا إبراهيم قال أسلمت لرب العالمين أني ربي عالمات في إسلامه أنا أركا خنيت جرا ووصى بها دامي جرا نبي الله إبراهيم إسلام ماتنا إبراهيم نبي الله إبراهيم بنيه إلمان ساتي في دامه ويعقوب نبي الله يعقوب في دامه مال دامه إسلام ماتنا قوة ها يا بني يا إلمان كي إن الله ربي دقيفة دخنو إن الله ربي اصطفى سنيف فله لكم سنيف الدين دين ميخنا أجمال ورباد دمي ورديت لكم الإسلام دينا تنقى نبي الله إبراهيم المان صار رد لكي تقول إن الله اصطفى لكم الدين ربين دين سنيف فله فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أبون دوئنا سنين مسلمة ملك ونولا فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون ربو ربين قرتي إسلام ما إسني في ليا إلمان كيا إسني مسلمة ملي روين إسن كيسان بهين مال جي ربين رف آية ريف قرآن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون نونجي تندو بقرتي نبي الله إبراهيم المان ساتي دامي إن الله اصطفى لكم الدين هيا خنو قامي في ديكا نبي الله إبراهيم مسلم نبي الله يعقوب مسلم نبي الله إسماعيل مسلم نبي الله إسحاق مسلم نبي الله يوسف ونبي الله موسى ونبي الله عيسى تكتك النورفت وجاء به لوط نبي الله لوطو أكا إني مسلمته قال فما خطبكم أيها المرسلون جين أنبياء ملائكان اتلوفت نبي الله لوط ات ورا غرتي جاي غرتي ديراف ديرا ولتي دامخان نبي الله لوط ات ملائكان دفت مال يابو مال جين اي نعم نبي الله إبراهيم اتلوفان ملائكان جتشو قال فما خطبكم أيها المرسلون مالي يا ملا يا إرقم توتا مالك آيدا مالك دفتن جين قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين أمة مجرمات وقت ربي نرق أبو ربي سنرق إيه مالي سنرق لنرسل عليهم هجارة من الطين سمير رادقات روفسوف ورا لوط سنججو نبي الله إبراهيم جان ورا لوط إراقي بيت اللفت بيخي مسومة عند ربك للمسرفين هاي دوبر لوطي كيس جراناني فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين من هو نبي الله لوط نبي الله لوط مسلمة فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين يلا ما نتوقع غيرتها مسلمة خنوه سم ملينجرو خنبي الله لوط ملينجرو من نسم من نبي الله لوط إذا نبي الله لوط ما ليش مسلمة فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين يجا ملائكة جابوا ليسوا نبي الله إبراهيم إذا نبي الله لوط مسلم مؤمن وجاء يعقوب نبي الله يعقوب أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت سيسم برجل تاني نبي الله يعقوب ويتسخرات الموت نتلفت يا ربي سبحانه وتعالى إذ قال لبنيه المانساتي ويتجو ما تعبدون من بعدي المانسا ولك أبيتي شخرات الجرا دودي تلفته نبي الله يعقوب المانسا دردرسا ولك أبيتي يا المانكي يون أندوه إنيو قبرتن جين شوف كسيبر المخيط اللي أهو أندوه قرتي صلاة ديفتي إنيو قبرت أن ركي ربو متوكي مالي هاي إسلام ما تيان جبيس أدراك يا المخي يا أبو إسلام ما مالي يا المخي أدرا جي الله إذ قال لبنيه المانسات ما تعبدون ما القبرتن من بعد نبودا قالوا نعبد نقبر إلهك لا ربي خي وإله آبائك ربي أباخي تي إبراهيم خي ربي إبراهيم
وإسماعيل ربي نبي الله إسماعيل وإسحاق ربي نبي الله إسحاق إلها ربي واحدا توكيج ونحن نتله ربي سنيف مسلمون كنو غا باسي جلا ما نبي الله يعقوب جلا باسي غا نبي الله يعقوب ونبي الله إسماعيل ونبي الله إسحاق في المانسا ونحن له مسلمون نوتي كنو غرتي أركا يكن نجر ربا يا مسلمون هكذا فتنبه دمك يا أبا سياسة خالقاتنا بردو أكنا سير ربي سبحانه وتعالى هنو كوبا كبادا إنداتي شودو نبي الله نوح الرأي قالي إلى غرتي نبي الله آدم الرأي قالي إلى غرتي رسولتي صلوات ربي السلام عليه إسلام ما ندرو مجرتي إن شود مني أوني أمتا محمد أمتا إسلامنا من أكسين الجنة كهرباء متا أيمانوتي أكسين الجنة يا وشتنو أمسيكله هنا تهللميني كجباه نجرو يودو بيسي قلته نبي الله سليمان إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي واتوني مسلمين جين والرأي من اتقرته اتخذبه دفع واتوني مسلمين اسني مسلمان قوتا واتوني كافرين الجنة بقر واتوني مسلمين سني مسلمان اتخوتا يا النبي الله سليمان قال وانجي يا أيها الملو أيكم يأتيني بعرشها عرشي سيسري زيتانينيو نافد قبل أن يأتوني مسلمين أو دو إسان الإسلام وينسري زي نمني دفيفد فلما جاءت قيل أهكذا أرشك سرينتي أكنا جانين بالكيسا والرجانين زنقرتين وتي قرآن في حديثة نقر بالكيسا يرتي سيقولي قالت كأنه هو يتدوبا أكوان سريتي ياتي سريسي في دريدي سرينتي كنا فكاتي يناني أكوان سريتي ياتي كأنه هو يتن وأوتينا العلم من قبلها يا نبي الله سليمان وكنا مسلمين أين يخرجوا نبي الله سليمان كان هنا وكنا نتا ندرانو مسلمين أبا إذا نبي الله سليمان مال مسلم يا سليمان ذر يا سلمون ذر أين يبيتا نبي الله سليمان بارني بيت نتيلمان بالكيسا نتيلمان سليماني جان سليمان مسلمون إنجدي يا سلمون ذر من آمن أبو ليزو ميشا غرتي خزراج أبا سيقولي خزراج أبا أبانك يا مسلمة أبانك يا عالمة أي مال سفير دي أبانك يا عالمان دي أبانك يا عالمة جبا توري أبانك يا عالمة جبا صلاة ورني متى يلو قرتي ديما إيجا أبانك مسلمة تون أبانك نبي تون أبانك عالمة تون يو أتلين أباك باقيتين تاني مال سفير أبا دي مينياتي فيلمي أفهم مياوا نبي الله إبراهيم قرتي أبا ساتي مال قري واتكنغول أكسي إنغو ومنا با وكنا مسلمين يا نبي الله سليمان بالكيسا مال جتيو يسين أخيرا ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين وأسلمت مع من؟ مع سليمان إذا نبي الله سليمان مال مسلم وأما نبي الله يوسف مال جيكرة أخيرا نبي الله يوسف ويتدو ديم ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث يا ربي قرتي موتم ماسنا خنتي مصري تنتي وعلمتني نبر سيفت من تأويل الأحاديث حديث قرتي منام فسروا فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما خلاص تانو مرقانتين توفني مسلما أنا مسلمة روينا خيسا فود وألحقني بالصالحين غيره نبي الله يوسف مال غيره نبي الله يوسف من دينه مسلم نو يقول أوف أنبياء هدو يجو فيتو نبي الله عيسى رتعرفنو ودين المسيح فلما أحس عيسى منهم الكفر نبي الله عيسى ويتا كفري سانر رابيخ قال وانجي من أنصاري إلى الله سورة المائدة
سورة آل عمران نعم مالجي من أنصاري إلى الله جي نبي الله عيسى قال الحواريون نحن أنصار الله نصف تمسى آمنا بالله ربي تيامن واشهد رقابي يا عيسى بأننا مسلمون نتي مسلمة هنا رقابي مسلمة نتي سيوجي أكسي إذن حواريون ورسيف تمسنجان نبي الله عيسى مسلمة إسائل رقابي جان واشهد بأننا نتي مسلمون وإذ أوهيت إلى الحواريين حواريوت أسروا أسراسوس أسري أقول سدي مومال جانين قرتي ورا قرتي دك مزامرتي مومال جان سبو ما تك جانين بيخو ورا قرتي أكا قرتي رسول الله صلوات ربي السلام عليه صحابة حواريوني صحابة قرتي نبي الله عيسى وإذ أوهيت إلى الحواريين أنا آمنوا بي أنتي أمانا جي ويتا واحد تقول يا ربي سبحانه وتعالى حواريوتا ويتبيس أنا آمنوا بي نتي أمانا وبرسولي إرقما خيات اللي أمانا عيسى تي أمانا قالوا وان جاندوبا حواريوني آمنا نتي يا ربي واشهد رقابي بأننا نتي مسلمون نتي مسلمة رقابي وهكذا خنا ألم مال فيتات خنا ألت سياسان تاني قرتي سياسة مخلوقات متاي في نيادين هذا هو سياسة الخالق قال بارتين إسلاماتنا أنبيانا كجرت من أولها إلى آخرها مسلم إذن إسلام ماتنا فتمسك بها قبردو يا أبا صلاة دي إسنان أتقرتي دبي مسلم ما انجرتو قلت أتقفرتي صلاة دي إسن صلاة دي إفنان أتقرتي مسلم آمتي دائرة إسلام ما غيساني باتايجو ترك الصلاة كفر أكسي إفن قووم سن يو صلاة دي إفتيس نمني أتقودات نجيرو يو ربي كفرتيس نمني أتقودات نجيرو ربي واتك كغرتي إفما في قدات إفما في واني بيتي بنيت إفما في كلينتو سنتا أبا تقبات هالله نسنتا من إيدا سنتا قافك يا أما يو صلاة دي ديشو يو إبادة دي أكسي بارك الله فيكم وجزاكم الله خير جزاء يا ربي جاي إن شاء الله بورو تفسيرني أقلان جاء بإذن الله يا ربي ختبه إن شاء الله يو نشوفتي ربي نمجيس إنترنتي واشوف قرته بدي ربي قرته أكار خنا يو نلافسه إن شاء الله يا ربي جاي تفسير بورو بكتدام نرأي قال بكتدام من بيكون جرو كس إن شاء الله بارك الله فيكم وجزاكم الله خير جزاء نجيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.